السلام عليكم، انا شيبوب، كنت كنسرق البنوك، ولكن دابا حرب مختلفه. عصابة المخدرات كتدمر الحي. شوف، هذا هو الواقع، هذا هو اللي كيدمر الحي. هذا الشاب كان عنده حلم، دابا ما عنده والو. باش تحارب عصابة خاصك معلومات. العمارة الكبيرة في اخر الزنقه، شكون ساكن فيها؟ لا، هذا هو المكان، العمارة رقم 5، الطابق الثالث، المخزن اللي كيبيعوا فيه السم. ما يقدرش يمسكوني، انا قرد الجبال. وقف، غادي نقتلك. ها هما ضايعين. هذه هي الميزة ديال كونك قرد. قبل ما نقديو على العصابه، ما تنساوش تشتركوا في القناة وخليو تعليق باش توصلكم الجديد ديالنا. هذا هو اللي صورناه في المخزن. شوف، هذا هو السم، العمارة رقم 5، غادي نعطيه للبوليس. ها هو الزعيم. الليل، العصابة نايمه، البوليس باقي ما جا. ها هو العصابه، ها هما من وراء الباب. هذه هي الفرصه. هاتف مسجل الصوت، الشحنة غادي توصل الصباح. 200 كيلو، شفتوا؟ 200 كيلو. الزعيم غادي يفرح. السم، الاسعار، العملية الجايه، كلشي غادي يكون في التسجيل. الشحنة غادي توصل الصباح، 200 كيلو، الزبون جاي من الدار البيضاء، الفلوس جاهزه، الزعيم غادي يفرح. قفل الباب دابا، ما غاديش نسمع والو. كان واحد برا، انا عارف هاد الحيوان اللي شفتو في المخزن. عارف بلي انا هنا. خاصني نتسناو الحلقة الثانية من سلسلة شيبوب والعصابه، راه غادي تكون مفاجات كبيره، ماشي سهله.